المزمور السادس والتسعون رنّم للرب ترنيمة جديدة رنّم للرب يا كلّ الأرض رنّم للرب بارك اسمه بشر من يوم إلى يوم بخلاصه حدّث بين الأمم بمجده بين جميع الشعوب بعجائبه لأن الرب عظيم وحميد جدا مهوب هو على كل الآلهة لأن كل آلهة الشعوب أصنام أما الرب فقد صنع السماوات مجد وجلال قدامه العز والجمال في مقدسه قدّموا للرب يا قبائل الشعوب قدّموا للرب مجدا وقوّة قدّموا للرب مجد اسمه هاتوا تقدمة وادخلوا دياره سجدوا للرب في زينة مقدسة ارتعد قدّامه يا كلّ الأرض قولوا بين الأمم الرب قد ملك أيضا تثبتت المسكونة فلا تتزعزع يدين الشعوب بالاستقامة لتفرح السماوات ولتبتهج الأرض ليعجّ البحر وملؤه ليجذل الحقل وكل ما فيه لتترنّم حينئذ كل أشجار الوعر أمام الرب لأنه جاء جاء ليدين الأرض يدين المسكونة بالعدل والشعوب بأمانته المزمور السابع والتسعون الرب قد ملك فلتبتهج الأرض ولتفرح الجزائر الكثيرة السحاب والضباب حوله العدل والحق قاعدة كرسيه قدامه تذهب نار وتحرق أعداءه حوله أضاءت بروقه المسكونة رأت الأرض وارتعدت ذابت الجبال مثل الشمع قدام الرب قدام سيد الأرض كلها أخبرت السماوات بعدله ورأى جميع الشعوب مجده يخزى كل عابدي تمثال منحوت المفتخرين بالأصنام سجدوا له يا جميع الآلهة سمعت سهيون ففرحت وابتهجت بنات يهوذا من أجل أحكامك يا رب لأنك أنت يا رب علي على كل الأرض علوت جدا على كل الآلهة يا محبي الرب أبغد الشر هو ضحافظ نفوس أتقيائه من يد الأشرار ينقذهم نور قد زرع للصديق وفرح للمستقيم القلب فرحوا أيها الصديقون بالرب واحمدوا ذكرى قدسه المزمور الثامن والتسعون مزمور رنموا للرب ترنيمة جديدة لأنه صنع عجائبا خلصته يمينه وذراع قدسه أعلن الرب خلاصه لعيون الأمم كشف بره ذكر رحمته وأمانته لبيت إسرائيل رأت كل أقاس الأرض خلاص إلهنا اهتف للرب يا كل الأرض اهتفوا ورنموا وغنوا رنموا للرب بعودا بعودا وصوت نشيدا بالأبواق وصوت السور اهتفوا قدام الملك الرب ليعج البحر وملؤه المسكونة والساكنون فيها الأنهار لتصفق بالأياد الجبال لترنم معا أمام الرب لأنه جاء ليدين الأرض يدين المسكونة بالعدل والشعوب بالاستقامة المزمور التاسع والتسعون الرب قد ملك ترتعد الشعوب هو جالس على الكروبين تتزلزل الأرض الرب عظيم في سهيون وعال هو على كل الشعوب يحمدون اسمك العظيم والمهوب قدوس هو وعز الملك أن يحب الحق أن تثبت الاستقامة أنت أجريت حقا وعدلا في عقوب علوا الرب إلهنا واسجدوا عند موطئ قدميه قدوس هو موسى وهارون بين كهنته وصمئيل بين الذين يدعونا باسمه دعوا الرب وهو استجاب لهم بعمود السحاب كلمهم حفظوا شهاداته والفريضة التي أعطاهم أيها الرب إلهنا أنت استجبت لهم إلها غفورا كنت لهم ومنتقما على أفعالهم علوا الرب إلهنا واسجدوا في جبل قدسه لأن الرب إلهنا قدوس المزمور المئة مزمور حمد اهتفل الرب يا كل الأرض عبدوا الرب بفرح دخلوا إلى حضرته بترنم اعلموا أن الرب هو الله هو صنعنا وله نحن شعبه وغنموا مرعاه دخلوا أبوابه بحمد دياره بالتسبيح احمدوا باركوا اسمه لأن الرب صالح إلى الأبد رحمته وإلى دور فدور أمانته سفر الأمثال الفصل العشرون الخمر مستهزئة المسكر صخاب ومن يترنح بهما فليس بحكيم رعب الملك كزمجرة الشبل من يغضه يخطئ إلى نفسه كرامة الإنسان ابتعاده عن الخصام وكل أحمق ينازع الكسلان لا يحرث بسبب الشتاء فيبحث في الحصاد ولا يجدوا المشورة في قلب الإنسان مياه عميقة وذو الفطنة يستقيها كثيرون من البشر ينادون كل واحدا بإخلاصه أما الإنسان الأمين فمن يجده الصديق السالك بكماله طوبى لبنيه من بعده الملك الجالس على عرش القضاء يذري كل شر بنظره من يستطيع أن يقول إني زكيت قلبي تطهرت من خطيئتي معياران مختلفان ومكيالان متفاوتان كلاهما رجس عند الرب حتى الصبي يعرف بأفعاله هل عمله نقي ومستقيم الأذن السامعة والعين الباصرة الرب صنع كلتيهما لا تحب النوم لألا تفتقر افتح عينيك تشبع خبزا يقول المشتري رديء رديء وإذا مضى لسبيله فحينئذ يفتخر الذهب موجود واللآلئ أما شفاه المعرفة فجوهرة سمينة خذ ثوبه لأنه ضمنا غريبا ولأجل الأجانب ارتهنا منه خبز الكذب لذيذ للإنسان ومن بعد يمتلئ فمه حصن المقاصد تثبت بالمشورة وبحسن التدبير باشر الحرب الساعب النميمة يفشي السر فلا تخالت فاغر شفتيه من سبى أباه وأمه ينطفئ سراجه في الظلام الحالك رب ملك استولي عليه بالعجل في أوله أما آخرته فلا تبارك لا تقول إنني أجزي الشر انتظر الرب فيخلصك معياران مختلفان رجس عند الرب وميزان الغش ليس بصالح إنما خطوات الرجل من الرب أما الإنسان فكيف يفهم طريقه شرك للإنسان أن يلغو قائلا إنه مقدس وبعد النذر يتساءل في الأمر الملك الحكيم يذر الأشرار ويرد عليهم عجلات النورج نفس الإنسان سراج الرب الذي يفحص جميع أعماق الجوف الإخلاص والأمانة يحفظان الملك وعرشه يسند بالإخلاص فخر الشبان قوتهم وبهاء الشيوخ المشيب حبر الجرح تنق من الشر والضربات تنق أعماق الجوف